سلام سلام ቤተሰብ ሎሞ አንቲ ቭሎግ ናይ ገጠር ከሪአኩም እየ ምሳና ጽንሑ ዘይቱን ብ19 ክፍለ ዘመን ናብ ኢትዮጵያ ተኣታተየ እንትኾን ድማ ናብ መሸጣነትና ናብ እቶቶም ምድንፋዕ ዓብይ አስተዋጽኦ ዝገብር ዘሎ እዩ ዘይቱን ከምዚ ዓይነት ሓደ 5-6 ዓይነት ዘርኢ እኒኦ እዞም 6 እቲ ሓደ እዩ أو البسلة زيتون قلنا وسخعنا عساي تدسكول بسمع تعمل سلول بايدك حبيتي هزون نقصل لنا أنا طمنا إني أمه استي تولعنا إلنا نولعنا وزي استهونا إلنا وزي قنطول له قنطيو طمني إنيو سجودين بي سيلكا مولع بقى بس أتخامي طمني نيرو بتعمل طمني نيرو كيس جورو بمولخ أتيازي بس بولي عياليتا يولع خوي يجوري بس قطر حقهم تنكر خون نبل الأسبق زلال عليك ما نياو بلوكنا نقصل أيو أو زدم أرانشي نيو زدم ريوه دكع بيتي أرانشي لما وزي كنت وين به تاير أملي رينا هلي الفلترة أرانشي وزي لها العخا بانانا بس ما أتكرر بانانا لو كوني يسمعني نيرو بانانا مسرح طعمي تجري بانانا 4 من جل لخويني تسمعني تهم بقى كاميرا ايم بي بقى زغني خدا لقارص خمو عليم بي تمام سير قبل عنا بيز خلنا قبل بس الله عني اما ارانش خام غير خام لور دخركم يسكي كريكم كما غير خام لور ده بافي كورده بافيس كنتوانين سياس بافيك كنتوانين بافيم انتوانين فلوغنا زي مسل نيرو كواتك عبيتي بيس